دابا شباب غادي نحاولوا نشوفوا لي كوموند ديال لي زانجيكتور. يعني كيف قلنا عندنا الانواع ديال لي كوموند، عندنا يا اما ميكانيك يا اما الكترونيك. يعني كان عندنا دي زانجيكتور اللي تكومونداو ميكانيكمون، غنشوفوا كيفاش ميكانيكمون. يعني كتكون واحد ليليمون كيكون كومبوزو ميكانيك. وعندنا دي كوموند الكترونيك، ولي كوموند الكترونيك عندنا فيه انواع نشوفوا تاهم. وعندنا واحد النوع ديال الانجيكتور اللي هو كيتسمى بومب انجيكتور، هو كيكري لا بريسيون فيه لداخل. احنا نشوفوا كيفاش كيخدم. غنبداو بعدا بالانجيكتور اللي هو ميكانيك. كنسمعوا الانجيكتور ميكانيك هو اللي كنعرفوا في الكلاسيك، ما داز لي لا خيط لا والو. لاحظوا معايا هنا، هذا هو الانجيكتور، وهذا عندنا بوجي دو بريشوفاج. الا سولتكم هنايا قلت لكم تيب ديال الانجيكسيون عندنا هنا، واش ديريكت ولا انديريكت؟ ديريكت. علاش؟ لان ديريكتومون في الشومبر دو كومبيسيون برينسيبال، يعني ديريكتومون مباشره في غرفه الاحتراق الرئيسيه، هي هذه. يعني قال لنا شوفوا هنا شنو قال لنا. قال لك l'anjecteur injecte le carburant dans la chambre de combustion du moteur diesel. Il est monté sur la culasse du moteur. L'injecteur شنو الدور ديالو؟ injecte le carburant dans la chambre de combustion. هو اللي كيحقن هذاك الغازوال، ديك الكميه ديال الغازوال في الشومبر دو كومبيسيون ديال الموتور ديزل، وكيكون مونطي في الكلاس ديال الموتور. Le fonctionnement de l'injecteur est assuré par la pression du carburant. الخدمه ديال الانجيكتور شكون اللي كيدخل فيها؟ لا بريسيون ديال الكاربيرون هي اللي كتكوموندي لنا هذاك الانجيكتور على حساب الطراج ديال الرسول. احنا نشوفوا كيفاش كي فورني باغ لا بومب ا هوت بريسيون. يعني لا بومب هي اللي كتحكم ليا في لوفيرتور ديال الانجيكتور. يعني ملي كتبغي الانجيكتور انجيكتي كتعطيه واحد البريسيون اكثر من البريسيون اللي مطار عليها الرسول، واضح؟ وملي كتبغي الانجيكتور يكون فيرمي، بوزيسيون فيرمي، كتقطع عليه لا بريسيون، كتخلي لا بريسيون قل من لا بريسيون اللي مطار عليها الرسول. غنشوفوا كيفاش. نجاوبوا على واحد لي كيسيون هنا وندوزو. قال لك كليكي سيغ لانجيكتور. فين هو الانجيكتور عندنا هنا شباب؟ هذا ولا هذا؟ هذا هو الانجيكتور. شوفوا السؤال الثاني. قال لك كيلي لا فونكسيون دو لانجيكتور. شنو هي الخدمه ديال الانجيكتور من خلال هادشي اللي شفنا دابا هنايا؟ واش كي انجيكتي لير دون لا شومبر دو كومبيسيون، واش هو كيحقن داك الريح في غرفه الاحتراق؟ واش كي انجيكتي لي غاز ديشابمون دون لا شومبر دو كومبيسيون، داك الغاز ديشابمون واش هو اللي كيانجيكتيهم؟ ولا كي اسيري لا بريشوفاج دو لا شومبر دو كومبيسيون، واش هو اللي كيدير الدور ديال البريشوفاج، واش هو اللي كيسخن ليا الشومبر دو كومبيسيون؟ او لا واش هو اللي كيانجيكتي لو كاربيرون دون لا شومبر دو كومبيسيون، واش هو اللي كيحقن الكاربيرون في الشومبر في غرفه الاحتراق؟ يعني انا نتعمد نخلي واحد الوقت فين كتفكروا نتوما. يعني شكون الجواب هنا اللي صحيح؟ راه من خلال هنايا هما عندنا هنا قرينا هنا. يعني هو ما كيديرش لنا، ما كيانجيكتيش لير، ما كيانجيكتيش لي غاز، ما كيديرش لنا البريشوفاج، ما كيسخنش لنا الشومبر. يعني شنو كيدير؟ كيانجيكتي لو كاربيرون دون لا شومبر دو كومبيسيون. شوفوا الجواب صحيح ولا لا. فوالا اكزاكت. نمشيو دوزيام باج. Fonctionnement. L'injecteur est un actionneur hydromécanique. Cela signifie que l'injecteur est actionné la pression du fluide et par des éléments mécaniques. قال لك الانجيكتور شنو هو واحد لاكسيونور، هو اكتياتور، هو كيدير لاكسيون، ياك؟ هو كيدير لاكسيون، كيدير واحد الحركه، كيدير واحد التدخل، كيدير واحد لانترفونسيون. يعني وقيته ملي كيبغي انجيكتي هو اللي كيانجيكتي، ماشي بحال لي كابتور. لي كابتور ما كيديروش لانترفونسيون، غير عطيونا الخبار، غير كيجيب لنا لي زانفورماسيون. الانجيكتور هو اكتياتور، كيدير واحد لاكسيون. لاكسيون شناهي؟ هو كي انجيكتي، كيحقن في الشومبر دو كومبيسيون. Cela signifie que l'injecteur est actionné par la pression du fluide. شكون اللي كيخدمو، شكون اللي كيحرك ديك الويل، لا بريسيون الفلويد ديال الكاربيرون.
هي اللي كتحكم فيه. و با ايبار دي زيليمون ميكانيك. لي زيليمون ميكانيك شنو هما عندنا هنايا؟ عندنا واحد الروسول، عندنا واحد ليغوي حنا نشوفو. قال لك هنا une fois que la pression du carburant à l'intérieur de l'injecteur est suffisamment élevée, l'injecteur s'ouvre. قال لك ملي كترتفع عندنا لا بريسيون ديال الكاربيرون في الانتيريور في الداخل ديال الانجيكتور، وكتكون لا بريسيون مرتفعه اكثر من لا بريسيون اللي مطالع عليها الروسول، الانجيكتور كيتفتح وكي انجيكتي. لا بريسيون ديبلاس ليغوي. قال لك لا بريسيون ديبلاس ليغوي، هي اللي كديبلاسي ديك ليغوي vers le haut et en position à la résistance du ressort. نشوفوا هنا قال لك هنا كليكي سور لانجيكتور بور اوفير، نكليكيو هنايا فوالا هو هذا لانجيكتور. يعني ملي كنهضر على الرسول هو هذاك، وليغوي هي هادي. قال لك كون la pression déplace l'aiguille d'injecteur vers le haut en opposition à la résistance du ressort، يعني على حساب الريزيستونس ديال هذا الرسول، على حساب الطراج ديال هذا الرسول هذا. يعني عطينا بريسيون اللي جات من لا بومب كبر من البريسيون اللي مطاري عليها هذا الرسول اللي كيصبر ليها الرسول، راه غادي يخلي ليغوي يطلع. هاد لا بريسيون غتدفع ليا ليغوي يطلع الفوق، وبالتالي الانجيكتور انجيكتي. الا عطينا البريسيون قل من الطراج ما يخليش ليغوي يطلع. Quand la pression chute, l'aiguille de l'injecteur est poussée sur son siège par le ressort. Le tarage du ressort peut être réglé par une cale à l'intérieur de l'injecteur. قال لك هنايا ملي كتشوتي البريسيون، ملي كتقطع لا بريسيون كطيح ديك تسقط ديك لا بريسيون ياك، كتهبط تحت لا بريسيون ديال الطراج ديال الرسول اللي مطاري على واحد البريسيون كتكون محدده مع الكونستركتور. هاد الرسول كيدفع لنا ليغوي كيردها البلاصه وكتسد لينا هاد لي زوريفيس. واضح؟ قال لك هاد الطراج كيدار بواحد الكال باش كيتريقل بواحد الكال. هاد الكال كيتبدل على حساب على حساب لا بريسيون اللي محددها لنا الكونستركتور المصنع. يعني ملي كنبغيو نطاريو الانجيكتور راه كندخلو في هاد الكال هادي، يعني كنبدلو هاد الكال هادي ملي كنبغيو نطاريو الانجيكتور. واضح؟ يعني لي كال كيتبدلو على حساب لي بيسور ديالهم. قال لك ce tarage ou précharge détermine pression d'ouverture de l'injecteur. Différentes épaisseurs de cale donnent des tarages de ressort différents. يعني قال لك هنايا على حساب ليبيسور ديال ديك الكال على حساب البريسيون ديال لوفيرتور ديال الانجيكتور.